ولاية تلمسان باش نشوفوا تلمسان واش فيها حمامات معدنيه. Comme على بالنا رانا في البرد، شتا et tout, donc بزاف الناس يشوفوا انه الحمامات والسياحه الحمويه هذا هو وقتهم، منها يروحوا تحميمه، منها تحويسه. Donc اليوم ان شاء الله حجه وحويجه. حجه وحويجه ولا حجه وفرجه. Donc مشاهدينا، اليوم ان شاء الله في فقره التحويسه راني حنديكم الى زوج حمامات، حمام شيقر اللي جاي في ولاية تلمسان في غرب الجزائر، واللي جاي يعني من بين ندرومة ومغنية، بعيد بحوالي يعني كيلومترات برك، ماشي بعيد بزاف، ويقع على ارتفاع 361 عن سطح البحر، ويعد من أشهر الحمامات المعدنية موجودة في الجهة الغربية ولا في غرب الوطن. والمخرج ليلى عطانا هنايا بعض الصور، الناس تعرف وين جاي. Voilà, donc الحمام هذا يعني هو حمام معدني طبيعي ومقصد للزوار ولا للسياح. كاين بزاف يقصدوه يعني من اجل العلاج، parce que vraiment عنده واحد المنافع ربانيه اللي الناس تنصح بها، وخاصه اهل المنطقه. يعني كي تروحي عندهم يقول لك مثلا، وخاصه اللي عندهم الكيلا et tout, donc يقول لك روحي للشيقر وشربي من الماء هذاك parce que يفتت الحجر. Donc بزاف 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 الناس يروحوا له. D'ailleurs قبل ما نروح الحمام نبداو بالعيون ولا المنبع هذا اللي يخرج منه المياه هذا. مشاهدينا، انتم كي تجوا رايحين كما قلت يعني من دروما الى المغنيه، وانتم في طريقكم راكم حتشوفوا، راكم حتجوزوا على واحد البلاصه وتشوفوا بزاف طوموبيلات حابسين، بزاف غاشي حابس، وتاني كامل عندهم بيادن في يديهم رافدينهم. Donc راح تسالوا واش كاين تما، وبالك هذا راح يخليكم نتوما تحبطوا وتضربوا طله باش تعرفوا واش كاين. Donc هذاك هو منبع تاع محطه حمام شيقر اللي فيه بزاف فوائد طبيعيه. والحاجه المليحه اميره انه جاي في وسط الطبيعه، donc بلاصة شابة، فيها جبال، فيها يعني هكا بلاصة وين يريحوا، en même temps الناس تغتنم الفرصة باش يعمروا الماء. D'ailleurs يجولوا نساء، رجال، أطفال، يروحوا لتما باش يعمروا الماء. وهاد العين هذه أميرة تجي تصب من مصب مائي طبيعي يخرج من الجبل، يعني من أعالي الجبل، باش يتفرع لهادوك ثلاث عيون هادوك اللي كاينين تما. كيما نشوفوا بلاصه بزاف شابه ليلى. Donc العيون هادوما اميره، d'ailleurs العين اللي نحكي عليها تاع حمام شيقر شغل بانينها يعني هكا شابه، شغل خادمينها et tout، باش ماشي هكا برك جايه في طريق ولا. Normalement جبت des photos, des vidéos، ما نقدرش نشوف les vidéos mais نتوما راكم تشوفوا. Voilà, donc البلاصه هذه حتى ينصح بها الاطباء، يعني يقول لك انه خير ما تروحوا ديروا opération ولا اشربوا هذا. ملاح les reins. Voilà، وثاني نحب نقول برك انه يجي مالح شويه.